أحيا أمير المؤمنين محمد، سنن النبي حرامها وحلالها، ملك تفرع نبعه من هاشم، مد الإله على الأنام ظلالها، جبل لأمته تلوذ بركنه، رادى جبال عدوها فأزالها، ثبت على جلل الحوادث راكب، من صرفهن لكل حال حالها، كلتا يديك جعلت فضل نوالها، للمسلمين وفي العدو وبالها، وقعت مواقعها بعفوك أنفس، أذهبت بعد مخافة أوجالها، ونصبت نفسك خير نفس دونها، وجعلت مالك واقيا أموالها.